جاي يسوي كوبلينج. مو كوبلينج هاي جاي نعدلها من هنا بعدين اصقلها. شوف شلون معضضة. هاي معضضة. طب النار. شلون هاي معضضة ذيك على طول هاي. ليش؟ بس هنا هذا القالب راح اسقله سقل. هذا مود المي منه ما يوقف هيك يصير. قالب حلو راح اسقله. هاي بالاسمنت هسه لحدته راح اسوي مثل قالب نظري واسقله بالاسفنجة ومي يصير روعة. سقل مي واسفنجة. هذا نظري انا اسوي نظر من هنا موته. ما اسوي زاويه حاده من هنا اموته من هنا ما اخلي فوق. هذا اللي بخته كان معضض. هي شلون البيكة طالعه مقرضيها بالدريل وكان الشيش طالع وهي طالعه ما قصيها ويا الوجه على مود البخه مسح ويا اللبخ فطالعه. فسويت لها هذا مثل الكنر. عبالك الكنر نجار مشتغله. عبالك مشتغله نجار. شلون سويته كنر لبخته لبخ قوي ما بيفضل. شوفوا شلون سويته هذا منه. هذا اللي بخته هذا اللي بخته انا سويته كنر. عبالك نجار مسوي قالب كله قوي. وهذا هم صلحته طالع متوجه اليوم كله على هذا الشغل. مكان طويل مكان طويل. كملته منه مع النزال بس صار وجهه حلو هسه. هاي وجهها منه شقد حلو. شلون حلو منه وجهها. كانت معضعضة كانت وتاخذ رطوبة بالمطر. وين هسه صارت قالب. هذا وين هذا اللي اشتغلته. شلون قالب سويته وسقلته. هاي يبست صارت حديد وفطور ما بيها بعد. هذا الشغل اللي اشتغلته. هذا صار حديد بقوة الرصيف مال الشارع. هاي الفطور وحده. لا هاي الفطور هاي الفوق مو مالك. لا مو مالتك. هذا الفطور مو شغلنا. هذا انا شغلي هاي. لا شغلك انت بس اللعبة. هذا لا الكنر هذا سوى. الكنر هذا هسه شوفه هذا كنا رصيف ما شارع بيفطور. لا ما بيفطور. انت والبيت واقف. ما بيفطور الفطور هذا قديم مالتي مو مال. بس هذا لو بيفطور ما بيفطور من بعد ما يبس صار له كم يوم. ما بي كل فترة. رحم الله عليك. شوف المتانة. متانة قوية حلوة بتبي. يدل على المتانة مالته. هاي بس تعال واحد يسبق او ينثر. يسبق او ينثر. اي بس هي كانت البيتة ماكولة ماكولة اي عضاضة. يعني هسه صارت جسر. صاعدين عزلي. مو ابو مهند صارت جسر محمية. لا ضربتها وصلتها. لا يدو مو مسطرة بالايد نظري. لا شو بتمسطر ولا هي عدلة. هي عدلة. هي مسطرة جايبة.